شو في كمان؟ دخيلك يا ربي، ليش كل هالمشاكل ما عم تقبل إنها تحل عنا؟ شو قالوا لك على التليفون؟ عايدة صار معها حادث كمان. ليش عملتي هيك؟ ما كان لازم تخبري أمي. شو ساوي يعني؟ ما بدي إياها تزعل لأنه ما قلنا لها. ادخلوا انتو شوي وبلحقكم. لازم تروح يا مراد، بعد شوي الكل رح يجي، بخاف انه يشوفوك، خطر انك تبقى هون. بنتي بالمشفى يا جمال، إذا ما شفتها عم تمشي على رجليها مستحيل أتحرك من هون. طيب، بس ما تفكر تطلع من السيارة أبدا. خليك عم تنقل لي لحظة بلحظة اللي عم يصير، وقل لي شو بيلزمك. عايدة، عايدة، والله خوفتيني. انت منيحة؟ كنا ماشيين فجأة طلعت انت لساتك هون؟ انا بفرجيك. بقى بلال، بلا ولدني بلال، بعد هيك خالي. شو صار لك؟ روق شوي. عم اقول لك بعد، بسبب هذا عايدة موجودة بالمستشفى، انا رح ورجيك حسابك بعدين. بلال خلص، عايدة منيحة. اصلا انت كمان مذنبة مثله. بلال، حاج تقول لي بلال بقى اتركني، لو ما سمحتوا لهذا يشوفها ما كان صار هيك. بتعرف اذا صار له شيء شو بدي اعمل فيك يا غبي؟ بكفي، اهدوا شوي، لا تنسوا انكم جوا المشفى لو سمحتوا، لا تعملوا زحمة، خلي واحد يبقى معه وخلص. اصلا نحن بكره رح نطالعها اكيد. طمنوني عن إصابتها، إن شاء الله خفيفة. ايه خفيفة، الليلة رح تبقى هون بس ما عليها خطر بنوب. سيارة طحبشت لؤي. تركنا هلا من السيارة، أنت كيفك وكيف اجيتوا لهون؟ لقيت بالطريق زلمة ساعدنا وهو اللي أسعف عايدة. طيب وينه؟ لازم نشكره على معروفه. شو بيعرفني، فجأة اختفى وما لقيناه. يلا بلا ما نعمل لهم زحمة، سمعتوا ما في شي بخوف، امشوا. أنا بدي ضل. يلا خلينا نروح وبكرة بنرجع، ما بصير الكل يبقوا هون. سلامتها يا فتون. الحمد لله على سلامتها. بشوفك فتون. بتشكركن. إذا احتجتي لأي شيء احكي معي فتون خانو. ماشي شكرا، ما قصرت. أنا عن جد آسف كثير. الحمد لله على سلامتكم. يلا بخاطرك. هذا اللي كان مع عايدة نفسه اللي خبرتني عنه. ايه هذا هو صديقة لعايدة وأخوه للؤي. مين جوا هلا؟ فتون خانم ومايا وعايدة. أنا لازم أدخل شوفها فورا. اعمل جهدك لمساعدتي. هلا مو وقتها مراد. خير شبكي؟ وكمان عم تسأل؟ بنت أخوك بالمستشفى، على القليل اتصل واطمن عليها، سأل بلكي كان لازمهم شي شغلة. ليش لا أسأل؟ أكيد هن مو بحاجتي، أنا بعرف هالشي. بعدين نسيتي إنه السيد فرات ما عم يفارقهم أبداً؟ مو بس فرات بيك معهم، جمال بيك كمان طول الوقت وهو لاحقها لفتون. إذا ما أجا هذا بيجي الثاني، ما تشغلي بالك. هذا الزلمة عم بيساعدنا، ليش عم تحكي عنه وكأنه حدا مو منيح؟ بس كمان الثاني صاير عم يزودها، خليه ياخذ هالورد وشو ما بده كمان وينقلع من وشنا. ملك، ليش عم تدافعي عن الزلمة إذا كان امبارح شفتوه؟ إذا كان في شي تاني فهمينا مشان نعرف شو نعمل. خلص حاج تتخانقوا. عدنان، اتصل برضا خليه ياخذني على المستشفى، إذا ما شفت عايدة بعيوني ما رح ارتاح. طولي بالك، وين رح تروحي بنص الليل؟ بعدين من وقت ما جيت وانت عم تحكي معهم. صحيح عدنان الحق معهم. لوين بدك تروحي هلا؟ الصبح هي اللي رح تجي على القصر. كيف صار هالحادث معهم؟ مبينة كل الحق على هداك الكلب. بلال. ملاك؟ صاير شي ما بعرفه؟ صدقيني يا أمي حكينا لك كل شي، تاركينا للاطمئنان، كان فيهم يطالعوا اليوم واسألي فتون حتى. وينهم عاصم وجواد لك؟ الاثنين مع بعض بالغرفة. جواد كتير سأل عن أمه، قلت له أمك بالسوق ورح تتأخر بالرجعة، حسيت مو مصدق. يا عمري هو ما بيطلع صوته بنوب. نيبال طمنيني، لازمك شي من برا؟ شكرا، بعد ما عائشة صارت هون ما عاد بحاجة لشيء أبدا. منيح منيح، أنا طالع لفوق. ملك اعملي لي قهوة وجيبيها. ملك اعملي لي كمان. عدنان طلع لشوف عايزتك. عائشة تطلعي نتمشى؟ لا تتأخروا بالرجعة على البيت. كيف صارت؟ أحسن، عندها شوية وجع بس طبيعي، كله منيح حتى التحاليل. ألف الحمد لله. ما رأيت قلت بجوز تحتاجوا شيء. شكرا جمال بيك، خوفتينا عليكي، إن شاء الله ما بتشوفي شر. شكرا لك عمو. قلتوا لها لعايدة الخبر الحلو؟ ذكرتني، عايدة من هلأ رح يكون عنا شيء بيشبه قهوة صغيرة. شو؟ كيف يعني؟ اليوم لما كنا بالحقل أمينة خبزت لنا فطاير، وفجأة إجا group سياحي وأكلوا معنا وحبوا الأكل كتير وأعطونا مصاري كمان. لهيك قلنا بنفتح استراحة صغيرة للسياح، وفرات بيبيع صدف هنيك كمان. عن جد هالخبر حلو. أنا ماني مصدقة، عن جد كتير فرحتوني. منيح إنه يصير عنا شيء إلنا. لو شفتوا السياح كانوا رح ياكلوا أصابيعهم ورا الفطاير. عن جد كان منظرهم بيضحك. خفت كتير ما هيك؟ بدي خاف أكيد. لما شفت السيارة هيك طار عقلي، لو صار شي لعايدة كنت موتته لهداك الغبي. شو اللي مو عاجبك؟ ليش مصر أنت ما تفهم عليهم بنوب؟ ايه عايدة ونزار بيحبوا بعضهم مثلنا يا بلال، مثل ما أنا بحبك وأنت بتحبني كمان. لا ما في هيك شيء. لا في، بس لأنك بتحبها من قلبك من جوا، ما بدك إياها تتعلق بحدا بنوب. شو هالحكي هاد عائشة؟ هذا المزبوط. عايدة كتير بريئة وعن جد حاببته. وين المشكلة بهالقصة؟ بلال مو بس أنت اللي أبوك مات، عايدة كمان أبوها مات. هنن حياتهم كلياتها تغيرت، اجوا على هالبلد ليعيشوا وعرفوا إنه عندهم أخ موجود هون من زمان. انجبروا يتحملوا شغلات جديدة عليهم، ومشان يساندوا بعض دايماً صاروا يخبوا همومهم عن بعض وعن كل اللي حواليهم. طبعاً ما تنسى ما حدا وقف معهم. بالوحدة اللي عاشتها عايدة طبيعي تلاقي رفيق تشكيله همومها ومشاكلها اللي ما حدا بيعرفها، مثلنا أنا وياك تمام. يمكن لو أنت عن جد عاملتها كأخ كبير من الأول ما كانت خبت عنك. نزار وعايدة ما إلهم ذنب لأنك الغلطان من الأول يا بلال. خلي بدك تحكي. شو عم تعملي تسنيم؟ خلص بقى، الكل عم يلعبني على أصابعه، بس أنا ما عاد أسكت. مين هذا جمال؟ ومن وين لوين حتطلعي فيه هيك نظرات؟ من وين نط بيناتنا فجأة؟ شو اللي عم يصير يا ملك؟ فهميني. لا تضحكي ضحكتك الصفرة هاي. صدقيني تسنيم ما في شيء أبداً، بس أنتي عم تتوهمي. ممكن تروحي هلأ لأنه بدي نام. ملك كمان أنتي بدك توقفي ضدي؟ لك عم قلك احكي. ليلة سعيدة، يلا. قلي شو عم يصير؟ شو اللي ما عم يصير؟ وشو بدي أقول؟ شو قصة حجر القبر والمصاري مشان يرجعوا لنا جواد؟ هدول المواضيع ما بينسكت عنها. ليش معاند وبدك تحل المشكلة لحالك؟ ما بعرف، خلينا نخبر الشرطة. الشرطة لا، انت ما حاسة انه اللي قدامنا ناس مجانين؟ ما بنعرف شو ممكن يعملوا لسه. هدول العالم في إلهم ديون علي وراح أعطيهم حسابهم، أنا بعرف أتصرف. يا عدنان، إذا الشغلة فيها قصة دين لازم تدفع لهم كل شيء، بس ليش لحتى يحفروا وليش بدهم يخطفوا الولد؟ أنا ما عم أفهم شيء أبداً. هذا الموضوع فيه إنا. قلي أنت مخبي عني شيء؟ ليكي أمي، أنا مو ناقص اتهاماتك، شو بقي لسه حتى خبي عنك؟ كله قدامكم، كل شيء بعرفه أنا أنتم بتعرفوه كمان. نزار أنت موجوع؟ لا ما تخاف، في وجع بسيط بس أنا منيح. اسمعني، أنت انشغلت بعايدة وما خليت حدا يفحصك، قوم أخذك على المشفى. لا فحصوني، قال إنه في رد بسيط رح يروح عن قريب. لؤي أنا آسف لأنه السيارة اتطحبشت. لا تاكل هم السيارة أبداً، بعدين حطيتها بالتصليح وعندي تأمين. نزار خلص لا تشغل بالك. هلأ المهم إنه ما صابكن شي بنوب، مرقت على خير. ألو مايا، عم دق مشان اطمن. ليكا متسطحة جنبي، وإذا بدك تطمن بعطيها التليفون. عايدة، عايدة، نزار على التليفون، حاكيه بده يطمن. ايه نزار. عايدة صرتي منيحة؟ ايه منيحة، ما تخاف علي. بس صوتك تعبان. لا أنا منيحة عن جد، الظاهر الأدوية بتنعس، حاسة حالي مخدرة. أنت شلونك هلأ؟ ما فيني شي ما تخافي، لكن انت نامي ولا تتعبي حالك، فهمتي؟ بكرة بجي لعندك. تمام، ليلة سعيدة. ليلة سعيدة. عن جد انت هلأ منيحة؟ ايه عن جد. أنا خفت كتير إنه أفقدك، وأنا حسيت نفس الشعور، صرت خاف ما نرجع مثل ما كنا. ليش عملتيني هيك؟ ليش فجأة انقلبتي؟ لا تواخذيني آسفة، بس حالتي ما لها علاقة فيكي بنوب. أنا مرقت بمرحلة سيئة، بس هلأ خلص كل شي صعب. اطلعي من هون وبوعدك إنه نكون مع بعض مثل أول وأكتر. أنا آسف يا فتون. تركتك لحالك وهذا اللي عم بيقهرني ويألمني. أنا كتير آسف. يلا فتون، الحمد لله على سلامتك. كيف صارت؟ منيحة، الدكتورة قبل شوي شافتها وقالت ما فيها شيء، بعد شوي رح يرجعوها على البيت. إيه نشكر الله ونحمده. نشكر الله على سلامتها. الله يسلمك. يلا لشوف، عندي مفاجأة لإلكن. شو هي فرات؟ أي مفاجأة؟ عم لكم مفاجأة، يلا اطلعوا. احكي لنا إياها من هلأ بلا ما نضل عم نفكر. وقت بتروحوا بتشوفوا كل شيء. اطلع. صحيح، أنا بدي أقول لك شغلة، بس امبارح تلبكنا ونسيت. خير إن شاء الله أمينة. أنا وفتون بدنا نشتغل مع بعض. تشتغلوا مع بعض؟ خير يا أمينة، شو بدكم تعملوا؟ يعني هو ما شغل شغل. امبارح لما كنا بالحقل قالت فتون منحط 5 طاولات هنيك ومنعمل فطاير للسياح. يا ربي دخيلك، من وين طلعتوا بهالشغلة؟ ماما، ونحن هنيك اجى لعنا group سياحي، وأمينة كانت عاملت لنا فطاير، قمنا ضيفناهم وهن عجبوهم كتير وتركوا لنا مصاري. خالتي فتون هاي ناوية توقعنا بمشاكل. روقي نارين، طولي بالك، خلينا نفهم. أنا عم بقول شو فيها هالشغلة؟ منه تسلاية ومنه موسم سياحة. باختصار هن بدهم يعملوا مطعم بالهواء الطلق، ومبارح لاقوا الطاولات والكراسي وجهزوا كل شي بالبستان. طالما فتون هي ورا هالشغلة أكيد بتعرف شو عم تعمل. الله يوفقكم مع بعض. شكراً إلك نيبال، الحمد لله. بلال، مشغول بالي على عايدة، بتروح لنشوفها؟ لا ما بدي. بعد ما اطمنت إنها منيحة رجعت مثل الأول؟ شاطر. والله صار لي ساعة بحكي وما عم تستوعب. شو ما بتعرفني أنا ما بترك علي ديون؟ نسيت المصيبة اللي وقعت فوق راسنا؟ ايه خلص تمام، هذا ما عنده هداك ما عنده، تفو عليكم. بتشوفوا شو رح أعمل فيكم وقت تحتاجوني بشي شغلة. حلو كتير ما هيك يا عاصم؟ ملاك؟ شوفي طالع كتير حلو. ها ليكن اجوا. فرات انت هذا اللي عملته؟ طول الليل عم بشتغل فيهم، الصبح رحت على بكير وجبت كل شي ناقصنا. يعطيك العافية عمو، شكرا كتير لإلك. شريكتي شو رأيك؟ فتون مو مصدقة والله. ماما إلك هالمحل؟ لا محلنا. الحمد لله على سلامتك، كيف صرتي؟ منيحة. ليش هالسؤال؟ حق علي حكيت معك. وأحسن ما تحكي بنوب معي. ليش عم تضحكي؟ ايه وشو بدك فيني؟ هيك اجى عبالي. خلص أنا هلأ فهمت، أنتو عطول هيك. ايه نحن هيك. ما ما بدك تشوفها؟ عن جد إنكن عنيدين. خلص بقى، خلص فهمت. اسمع، رح اكتب لك شيك لشهر، بعت حدا من شان ياخده. الله معك. أمر آغا، ناديت لي؟ رضا اطلع لبرا، اطلع. وين اختفى دفتر الشيكات هلا؟ رضا خير، شو في؟ اوعك تفوت عند الآغا على المكتب. ليش؟ جانم بالمرة. قاسم أفندي، بدي روح وبتشوف، وما راح أرجع لفترة طويلة. لسه بده يجن أكثر. رضا، لا تخليني اقتلك. خير، ليش عم تجي لعندي ها؟ الأسئلة يلي براسي عم تجيبني دايما لهون يا عدنان بيك. ليش؟ أسئلتك مو هون محلها، فهم هالشي منيح. حل عني بقى. تسنيم قالت إنك أنت قاتل مراد، وبعدين رجب انقتل جوا السجن، والحريق، وخطف جواد الغريب، وفتح القبر. يمكن أنت عم تشوف كل موضوع مو مع التاني، بس أنا رح أجمعهم كلهم مع بعض يا عدنان. في شعور جواتي بيقول لي إنك أنت مرتب كل هالأمور. اسمعني لؤي بيك، هذا شغل المحققين، روح العافية بعيد. واضح إنك متمني اطلع أنا عامل كل هالمشاكل، ما هيك؟ وهيك بتنتقم مني بقصة ناري، مزبوط ولا لا؟ ما بدي أحكي بهالقصة عدنان بيك، بس بأقرب وقت رح شوفك، ومتأكد كمان. الله يصبرني لحتى ما أعمل شي معك. وينك يا تسنيم؟ وينك ما عم تردي؟ أمي قولي لتسنيم تلاقي لي دفتر الشيكات وينه؟ أنا جاي أخده. ما في حدا هون بنوب. ما فهمت؟ يعني الكل راحوا لعند فرات، هنيك فتون عاملة مطعم يمكن بالهواء الطلق، ما بعرف شو بدهم يشتغلوا، لهيك الكل راحوا. طيب مو مشكلة، خبري أمينة خليها تشوفه ورضا بيجي بياخده. وهي راحت كمان معهم. ها مو ناقصنا إلا هالشي. ماشي أمي ماشي، بحلها أنا. فتون خانم، حتى أمينة خربتي عقلها وسويتيها بصفك؟ خلينا نتمشى. يلا نروح. يعطيكم العافية. أهلا وسهلا، شلون صرت؟ هلا صرت أحسن، ارتحت وقت شفت عايدة. أنت منيحة؟ إيه منيحة. شو رأيك بمحلنا الجديد نزار؟ هذا أول مطعم بالهواء الطلق هون. يا الله شو حلو. عايدة، عايدة ممكن تجي؟ قولي لي ماما. بدي عزبك بشغلة صغيرة، جيبي لنا شوية مي من جوا. تمام. عايدة خلي المي تكون فاترة. حاضر خالة أمينة. بصراحة كنت هالموضوع رح أحكيه معك من قبل، بس ما صح لي فرصة. بعدين امبارح كنت رح موت من الخوف، أنا خفت كتير إنه أفقد عايدة يا نزار. اسمع، أنا بسبب مشاعري وحبي إلك صرت ما أعرف شو ساوي، صرت وحدة ما بتنحمل. بس خلص هالمرة عن جد عرفت كل شي. سعادة عايدة هي أكتر شي ممكن يهمني، وما تنسى أنت ضايع هلا، ما عرفان شو بدك تعمل لأني أختها. بس اتأكد أنا ما عندي بهالدنيا أغلى من أمي وإخواتي يا نزار. أختك عايدة هيك بتقول دائما، هيك المفروض يكونوا الإخوة. ورح نبقى رفقات، موافق؟ طبعا، بس يعني عن جد رفقات ما هيك؟ ايه عن جد، كن متأكد إنه ما في أي مشاعر تانية بيناتنا هلأ. سعادة عايدة هي اللي رح تكون كل همي. بعدين مشاعري يلي حسيتها مانا حقيقية، ومع الوقت قدرت أفهم هالشي. يلا تعا، لما بتكون مريضة بتزيد عصبيتك، بلا ما تاكلك بهدلة منها. ريحتيني مايا، عن جد شكرا كتير إلك. بتعرفي ملك؟ بقدر أعرف كل شي من دون ما أسألك، مو من مصلحتك تخبي. شو بيطلع بإيدك؟ وقت بيكون في شي أكيد ما رح أقلك. هي ملك لازم وقفها عند حدها. لنشوف يا ملك. أوه، هي الحبايب كلهم قاعدين هون. طيب نادولنا نقعد معكم، وهي أمينة أولهم. بدك تكسير راس، يلا. لسه ما خلصت. شو بدك فيها؟ الظاهر أنت ما بتفهمي بالحكي. امشي. فرات اترك لي ايدي. اصحك اصحك تتدخلي بشيء أبداً. لك فرات عم تسمع؟ بأي حق آخذها؟ هي مرتي. امشي قدامي. عجلة اطلعي. عدنان شو صار له؟ اجا ياخذ أمينة. ليش هيك عملت آغا؟ خسي! انت ما عدتي استحيتي ابدا ولا حتى سمعتي لي كلمة. عاصم استنى. أنا محروق قلبي عليها كتير. لازم نتوقع هذا التصرف. هي بالنهاية بني آدمة. من الأول حكيت أنا، عدنان ما بيرضى، هذا واحد ما بيحب يشوف حدا مرتاح أبداً. هيك أحسن. أنتي شو دخلك هلأ؟ ولا رح تحشري حالك بكل شي تسنيم؟ والله منيح، خير إن شاء الله، أنا بدي أعرف هالمرة ومن حقي. قويانة وعليان صوتك وصايرة تعرفي تحكي. أنت هلأ مفكرتيني مو حاسة عليكي؟ عطول معجوقة وعم تحوصي هون وهون، شو قصتك أنت؟ مو عوايدك، أنت شو اللي غيرك؟ حتى من عدنان ما عدتي خفتي ولا حسبتي له حساب. وجمال بيك عم يجي لهون حتى يشوفك أنت، مو هيك ولا حكي مو تمام؟ ليش سكتي ملك؟ انت من امتى بتكسري لي كلمتي يا امينه؟ جاوبيني، ليش ساكته ما عم تحكي؟ عامله حالك مسكينه ها؟ ثاني مرة ما بدي اشوفك مع هذيك المرة، فهمتي؟ شو في يا عدنان؟ حتى امينه خربت لها عقلها هالمنزع اللي ما بتستحي. شو قصدك انه خربت لها عقلها؟ ما فهمت. عم بتعلمها علي انا؟ بأي حق بتاخذ مرتي وبتروح معها بدون اذني ولا كأني موجود؟ وامينه بسهولة بينضحك عليها، والله اعلم شو عم تعمل لحتى بس توقع بين عيلتنا. لا تضوج، انا اللي بعرف امينه اكثر من اي حدا هون. طول عمرها بتشتغل كل شيء من تم ساكت، شي مرة بس خليها تعمل شيء هي حاببته، ليش لتكون أناني وما تفكر غير بحالك؟ وما ضل شغل إلا مع هالمنزعة هي؟ إيه بس أمينة حابة تشتغل معها. عاصم ابني، أنا ما قلت لك انتبه لأمك؟ لأنك أنت رجال البيت هون وأمك أمانة برقبتك من بعدي. أنت شغلتك إنك تنتبهي لابنك وبيتك، وما في داعي تشتغلي عند حدا. قولي لي شو ناقصك لحتى تروحي تبيعي فطاير وحكي فاضي، ولا عم تلحقي لي بنت الأكابر هالمنزعة؟ ها؟ أنت شو اللي طلبتيه وأنا ما أعطيتك إياه؟ وعاصم لمين تركتيه؟ وهي فتون حسابها عندي أنا، والله لخليها تندم على كل شيء. لك مو ناقص غير تلعب بعقلكم وتساويكم خدامين بنت اسطنبول. ما بدي أرجع أحكي بالقصة. أمينة خلص لا تبكي، تعي تعي اقعدي، تعي. بابا. ليش رايحة؟ أمينة شغلت لي بالي، رايحة حاكيها. بس يا فتون. فرات لو سمحت، أمينة تورطت معنا وما إلها ذنب بكل شي صار اليوم. أنا رايحة مشان أحكي معها. أنا والله كل شي عم بعمله لسلي عاصم، صار له كم يوم تعبان، ولما قالت لي فتون على الشغل الجديد تحمست كتير، ما قدرت إلا لا من فرحتي. عاصم؟ يا أمي لا تبكي. يا الله، عاصم متضايق من مدة، يعني صار له فترة معصب ومو على بعضه. أمينة بكفي، حاولي تنسي كل شي صار معك وتسترخي شوي. ليكي شلون خوفتي الولد، والله حرام اللي عم تعمليه بحالك. أنا همي بالحياة هو بس ابني عاصم. خليني أخذك على غرفتك بقى، تعي. بدي إياك. تعي. شو في يا عاصم؟ تعي. لوين آخذني؟ تعي معي، تعي. طيب. بدي تعرفي. شو بدي أعرف؟ القاتل هون. شو عم تقصد أنت؟ ها؟ شفتي بابا؟ بابا عدنان آغا قاتل. هو اللي قتل أخوه.